بتضيع نص يومك كل يوم وانت بتعمل نفس الحركات الهبلة والتكرارية في الإكسل. تقعد تقسم شيت كبير فيه آلاف الصفوف على 50 ملف منفصل لكل موظف يدويا، وعينك تزغلل وظهرك يتكسر وفي الآخر يتقالك شغلك بطيء ليه يا فلان. ارمي كل التعب ده في الزبالة. النهاردة هخليك تعمل زرار سحري بضغطة واحدة يخلص شغل 5 ساعات في ثانية واحدة، وبدون ما تتعلم برمجة ولا تكتب سطر كود واحد VBA. الذكاء الاصطناعي هيكتب لك الكود وانت هتاخد الكريدت. يلا بينا. أكواد ال VBA أو الماكروس هي الأداة السرية في إكسل للأوتوميشن الشامل. زمان كان لازم تدرس برمجة شهور عشان تكتب كود بسيط. دلوقتي تشات جي بي تي بقى هو المبرمج الخاص بيك. كل اللي عليك إنك توصف اللي عايزه بالبلدي جدا، وهو هيكتب لك الكود مع خطوات تركيبه. وتعالى أوريك مثال عملي هيبهرك وهيوفر عليك أيام شغل. قدامنا الشيت ده فيه داتا مبيعات كل الفروع، والمطلوب تقسيم كل فرع في شيت مستقل بملف منفصل. بدل ما تفلتر وتنسخ يدويا 50 مرة، هروح على تشات جي بي تي وهكتب الطلب ده: اكتب كود VBA لإكسل يقسم البيانات بناء على عمود الفرع ويحفظ كل فرع في ملف إكسل جديد بنفس الاسم. في أقل من ثانيتين تشات جي بي تي كتب كود كامل جاهز ومعاه شرح خطوة بخطوة. هنعمل كوبي للكود ده وهنروح على شيت الإكسل بتاعنا. هتدوس على اختصار Alt F11 عشان تفتح شاشة البرمجة السحرية ديفلوبر. هتدوس على Insert وبعدين موديول وهتعمل بيست للكود هنا. اقفل الشاشة دي وتعالى نعمل أحلى حركة. هنضيف زرار شكله شيك في الشيت بتاعنا. روح لإنسرت ثم شيبس واعمل زرار واكتب عليه تقسيم الملفات بضغطة زر. كليك يمين على الزرار واختار Assign ماكرو ووصله بالكود اللي لسه حاطينه. ودلوقتي أجمل لحظة في الشغل، دوس على الزرار وشوف السحر بنفسك. في ثواني معدودة الإكسل طحن الداتا وعمل 10 ملفات منفصلة في الفولدر بكل الفروع. تخيل شغل 4 ساعات خلص في ثانية واحدة وانت قاعد بتشرب قهوتك. وتقدر تطلب من ال AI يعمل لك أي أوتوميشن تاني، إرسال إيميلات، دمج ملفات، أو تنسيق تقارير تلقائي. احفظ الملف بصيغة .xlsm عشان الماكرو يفضل شغال معاك على طول. وبكده بقيت أسرع وأشطر موظف في شركتك بذكاء وحرفية. الذكاء الاصطناعي مش هيستبدلك، بس الموظف اللي بيستخدمه هيستبدلك لو ما اتعلمتش. لو الفيديو ده فتح عينك على ميزة جديدة، ادعمنا بلايك عشان يوصل لغيرك، واشترك في جوست تكنولوجي عشان تتسرب لك أحدث خبايا ال AI أول بأول. اكتب لي في الكومنتات إيه الشغلانة الروتينية اللي نفسك تعمل لها زرار سحري في الإكسل، وأشوفكم الفيديو الجاي.